بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم يا رابع بكل خير. اليوم يا مس رح نبدأ بحل معاني المفردات والتراكيب صفحة 85 لدرسنا درس من الطبيعة. معاني المفردات والتراكيب. السؤال الأول: صل الكلمة في العمود الأول بما يقاربها في المعنى من العمود الثاني. عندنا عمود أول وعمود ثاني، بدنا الكلمات في العمود الأول معناها في العمود الثاني. تمام. مظاهر معناها ممتاز. أشكال، مظاهر معناها أشكال. جرداء، ممتاز يا رابع. جرداء خالية، رائع. مكسوة ممتاز. مغطاة، ممتاز يا مس. باهتة رائع. شاحبة، رائع. متباينة، ممتاز يا مس. متباينة مختلفة، رائع يا مس. إذن مظاهر أشكال، جرداء خالية، مكسوة مغطاة، باهتة شاحبة، متباينة مختلفة، رائع يا مس. السؤال الثاني: ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة. معنى كلمة حكيم في طلب حكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة. ما معنى يا رابع كلمة حكيم في هذه الجملة؟ ألف: طبيب بارع. ب: ذو رأي سديد. ج: حاكم منطقة. رائع يا رابع، ممتاز. ب: ذو رأي سديد. إذن حكيم معناها ذو رأي سديد. السؤال الثالث: ورد في السطر الأول من الدرس كلمة بمعنى النظر والتفكير العميق. هي، نروح على أول سطر في الدرس، هي التأمل. ممتاز، التأمل. إذن النظر والتفكير العميق هي التأمل، رائع. ننتقل الآن يا مس على الفهم والاستيعاب صفحة 86. نبدأ بحل السؤال الأول. ماذا طلب الحكيم إلى أبنائه؟ ممتاز. طلب إليهم تأمل الطبيعة في إحدى الغابات. رائع يا مس. السؤال الثاني: متى ذهب الابنان الثاني والثالث إلى الغابة؟ الثاني في الربيع والثالث في الصيف. ممتاز يا رابع. إذن الثاني ذهب في فصل الربيع، أما الثالث ذهب في فصل الصيف. ننتقل الآن إلى السؤال الثالث. كيف وصف الابن الأول الغابة؟ ممتاز. فروع الأشجار جرداء خالية من مظاهر الحياة وتعصف بها الريح. إذن جرداء خالية، الأشجار جرداء خالية من مظاهر الحياة وتعصف بها الريح، رائع. السؤال الرابع: صل بخط بين وصف الغابة والفصل الذي يناسبه. عندنا هنا وصف وبدنا نشوف هذا الوصف لأي فصل. ألف: الأشجار باهتة اللون وأوراقها الصفراء تغطي الأرض. إذن هذا الوصف لأي فصل؟ لفصل الخريف. ممتاز. الأشجار باهتة اللون وأوراقها الصفراء تغطي الأرض. إذن في فصل الخريف تكون أوراق الأشجار صفراء وتسقط على الأرض، تغطي الأرض. ب: الأشجار محملة بالثمار المتنوعة. في أي فصل؟ ممتاز، في فصل الصيف. سؤال 5: اذكر موقفا أصدرت فيه حكما ثم تبين لك تعجلك في ذلك الحكم. هذا السؤال يا مس واجب. قل مين حسب الموقف الذي صدر منه. السؤال السادس: ماذا تعلمت من الدرس؟ التأني والتفكير جيدا وعدم التسرع في إصدار الأحكام على الآخرين. رائع يا رابع. إذن الدرس الذي تعلمناه من هذا الدرس التأني والتفكير جيدا وعدم التسرع في إصدار الأحكام على الآخرين. نكون قد أنهينا حصتنا لليوم. نلتقي غدا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.